هذا له معنى واحد، إنه أوقات جلال الصعبة والأخيرة بلشت تبدأ. نحن الثلاثة كنا كتير قراب من جلال من زمان، بس هلأ جلال بعدنا عنه نحن الثلاثة بلا ما يسأل عنا. وهلأ نحن رح نجتمع مع بعض ورح ننهي جلال ونخلص منه للأبد. جودة أكبر الجزء الرابع من الأحد إلى الخميس 8 مساء على زي ألوان.